السلام عليكم، أزول فلاون، مرحبا بكم معنا toujours في محلات اثاث ثقه. اثاث ثقة كيما عودتكم toujours نجيكم بجديد. اليوم جبت لكم la chambre كاترينا، la chambre من المفاجاه، من العيار الثقيل. قبل ما نبداو في الوصف تاع la chambre هذه، راح من هذا المنبر راح نشكر كل رجال الخفاء اللي راهم يعملوا هنا في محلات اثاث ثقه، الدعم المتواصل، بارك الله فيكم، ربي يكرمكم مع هذه العواشر وربي يفتح عليكم مع هذه العواشر ثاني وهذه الليلة المباركه. قبل ما نبداوكم كما قلت لكم في la chambre كاترينا، راح نشكر كاع ال public تاعنا، العائلة الكبيرة اللي راهم يبارطاجيو، اللي راهم دايرين ال j'aime. بكم toujours كيما نقول انا ونعاود، بكم اللي وصلنا للمستوى كما يقولوا. قبل ما تبداو بكم انتم باذن الله تعالى، بربي ان شاء الله حنا نبقاو toujours في المستوى على جالكم انتم. la chambre كاترينا، chambre كيما نتوما دومونديتو لنا حاجة la haute gamme، حاجة خشينه، حاجة bien finie، حاجة لي تعمر العين. هذا الخطرة اثاث ثقة كيما عاودتكم، كيما جبت لكم la chambre l'aquarium، هذا الخطرة اذا جبت لكم chambre من العيار الثقيل. شوفوا لمحه على ال chambre ومن بعد نهضروا. خوتي خواتاتي، كيما شفتوا دوكا la chambre هذه في اللمحه الخفيفة اللي درناها لكم، la chambre من العيار الثقيل، chambre شابه شابه، la chambre كاترينا هذه اللي راهي disponible هنا في محلات اثاث ثقه، وراح تكون هي ال succès تاع هذا الصيف تاع 2021. نبدا لكم ان شاء الله في la chambre. ال chambre هذه مخدومة ب le hêtre massif premier choix. شوف ال design تاعها، خدمة لكم كاع ب l'incision كاع هنايا. شوف la finition، شوف la finition، شوف la finition، شوف la finition، حاجة ما شاء الله. شو الباب، شوف خدمة اللي متقونه متقونه، حاجة كما يقول لك من العيار الثقيل. هذه la chambre اللي فيها قريب 2 متر 40، حاجة bien finie مخدومة كامل. شوف نبدا لكم في الباب droit تاعها، la finition تاع الباب دار لكم un design في الزجاج، même في الزجاج فيه design. شوف la finition تاع الباب، ها زجاج وفيه design باش يمد لك كما يقول لك النظرة، يعطي لها كما يقول لك طابع خاص. الباب تاعها côté droite اللي فيه 4 دفات، 1 2 3 4، وفيها كامل بال multipli، حاجة في الخشين، حاجة كما يقول لك vrai vrai خشينه. هذيك la finition. Les clients تاعنا toujours يقولوا لي، ونحييهم هذا المنبر، يقولوا لي toujours راك تحب تخبط، وانا باش نبين بلي السلعة اللي تبيع روحها وتشد روحها. هذه la chambre اللي درناها عالية على الارض، un petit gazelle، حب يقول pied تاع petit gazelle، عالية، المراة تقدر تسيق من تحتها. نروحوا لل milieu تاعها. ال milieu تاعها كيما قلت لكم، شوفوا ال design اللي فيه، ماشي يمدلك كاع design واحد مع la chambre، design واحد مع la chambre. ودرنا لكم هنا toujours ب l'incision، هنا مراية، حاجة ما شاء الله bien finie. شوف ال milieu تاعها خويا العزيز، صورهم ال milieu، صورهم يشوفوا اللوح اللي هنا هنا هنا، صور لي اللهن، اسمع الخبطه، اسمع الخبطه. درنا لكم هنايا dressing وين تعلق المراقش تاعها مع طاجيره لهنايا، دفة لهنا وين تحطي toujours قشك. وعندك هنا les tiroirs. Deux tiroirs تخبي فيهم صوالح bien sûr مع دفه. ال chambre هذه اللي كيما قلت لكم حاجة اللي صح فخمة فخمة بزاف. Côté gauche تاعها toujours واحدة، زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، تخبوا فيهم الصوالح. Design تاع الباب تاعها كيما la droite كيما la gauche، bien fini. Le lit تاعها، روحوا le lit تاعها اللي ثاني فيه design شباب، design كيما راح تشوفوا في la garde-robe، راح تشوفوا في le lit، وراح تزيد تشوفوا في la coiffeuse تاعها، وحتى في les tables de nuit تاعها. شوف la finition هنا، باش تشوف la garde-robe خدموا لكم هذا ال design مع هذا، هاولي كامل كيما راح تشوفوا هنا خدموا بال capitonnage في l'anti-tache، style تاع كيما يقول كاع ب la pierre، حاجة شابه. اللي تاعو فيه متر و60 على متر و90، petit dossier تاعو كامل en bois، حاجة خشينه خوتي، حاجة ما شاء الله. شو ال pied تاعو كيما راح تشوف la garde-robe، راح تشوف في les tables de nuit، وراح تشوف la coiffeuse، وحتى في les petits dossiers تاع le lit تاعها. نروحوا les tables de nuit، table de nuit اللي خدموا لها قاعدة زجاجيه، حاجة في الاتر، حاجة ما شاء الله. شو la finition، شو la finition خويا، حاجة ما شاء الله. هاي la finition، حاجة اللي مخدومة toujours bien bien finie، toujours عالية على الارض، المراة تقدر تسيق وخدمه تاعها finie. دوكا la coiffeuse تاعها لي bien bien finie كيما قلت لكم، راح تشوفوها هذه في la garde-robe، راح تشوفوها في le grand dossier، راح تشوفوها في la coiffeuse. La finition، ال design، l'incision تاعها وقاعدة زجاجيه لهنايا، حاجة bien finie، حاجة كيما راح تشوفوها. هاي لك la finition، هاي la finition خاوتي، حاجة خشينه، حاجة اللي تفرح، حاجة وزيد عالية عالية على الارض. حاب يقول المراة تقدر تسيق من تحت pied تاعها، حاجة في الخشين. السعر تاعها اللي راهو ب 23 مليون و800 مع النقل والتركيب لجميع الولايات. اللي حاب يستفاد من العرض رانا toujours هنايا، اتصلوا بينا، abonnez معنا، كثرونا من ال j'aime، حنا رانا هنايا باش نفرحوكم وباش تفرحوا معنا. واش راح نقول لكم في الاخير؟ Le pack، كاين pack تاع D30 اللي راهو remise شباب شباب، اللي راهو ب 3 مليون 500، matelas D30 premier choix، حاجة بال garantie، sommier coffré، pouf تاع ريش عروسه، porte-manteau، زوج مخايط بلاوات والمسند بلاوات، الحوايج هادو غير 3 مليون 500. ما عليا غير ما نقول لكم في الاخير، تبعونا في اليوتيوب، في الانستغرام، في الفيسبوك، كثرونا من ال j'aime، partagez وخلوا ال live تاعنا يوصل لابعد حدود. خلي الناس اللي راهي toujours تبع فينا في الامسيه، راهي toujours راهم كاينين مفاجات كل عشية مور تراويح، مفاجات من العيار الثقيل بمناسبة عيد كما يقول لك الفطر. من هذا المنبر راح نقول لكم ربي يتقبل منا ومنكم. سلام.